اذا بعد ما لقينا بسي دو تي دونك دابا غادي نحاولوا نكملوا. كما كتلاحظوا وصلنا دابا لا بارتي او لا كيسيون نيميرو 4. لقينا بسي دو تي دونك ماتنون غادي نحسبوا لا فالور موين دو اكس سي لا فالور دو موين دو بي مي في هاد الوقيته هادي ولا في هاد لا كيسيون هادي سور بسي دو تي. الا عقلتو في ليكزارسيس اللي قبل حسبت لا فالور موين دو اكس مي في بسي زيرو. اوكي دونك هادشي اللي غندير دابا غنحسب لا فالور دو اكس مي هاد المره بسي دو تي. دونك باغ ديفينيسيون شنو هي لا فالور موين؟ هي اكس فوا نورمالمون هادي راه كتعرفو تحسبوها، يعني الا طبقتي غير تقريبا نفس القضيه بحال الاول غتخرج واحد الاشبار سور ام اوميغا اشبار سور اوميغا تبقى لك هنايا بسي دو تي ا زائد ا بلس هاد الغاسين دو تاهي نخرجها ا زائد ا بلس بسي دو تي. اوكي دونك كيما ديما تحاول تحسب ا على بسي دو تي. نورمالمون هادي طول شي شويه الا حسبتي ا و ا بلس على بسي دو تي، مي حنا غادي بويسك كنعرفوا العلاقات نحاولوا نخدموها نيشان. اوكي دونك غادي نحاول نحط هاد 1 سور راسين 2 اش بار اوميغا اش بار سور ام اوميغا بسي دو تي غنخليها هكا و ا زائد ا بلس غنطبقها على بسي دو تي اللي قلنا هي 1 سور راسين 2. دونك هاد 1 سور راسين 2 تاهي نجيبها لهنا ونطير هاد دونك نحاولو نصغرو هادي. اوكي دونك هادي ونعاود نرجع لهنا. دونك هنا هي ان دومي و هاد 1 سور راسين 2 غادي تمشي. اوكي وتبقى لي هنايا قلنا ليكسبونونسيال موان اي اوميغا تي. هنا خصك تكون تتعلموا تجربوا. علاش؟ حيت الا بقيتي بشويه طبق ا بليس على هادي تحسب هاد الحساب هذا، درنا هاد الحساب اللي عندي هنايا كما كتشوفوا هنا، لان تحاول تطبق ا على بسي و ا بلس على بسي وتحط الخارج هنايا وترجع تعوضو هنايا ودير الاسقاط عاوتاني على بسي دو تي، يعني بقيتي تما. دونك غادي نحاولوا نتعلموا نجربوا شي شويه في هاد ليزيكزارسيس هادو. اي زيرو بلس اكسبونونسيال قلنا هي اي بي سور 4 ناقص اوميغا تي اولا 3 دومي اوميغا تي. هادشي اللي لقينا في سي ان. دونك هنايا كما كتلاحظوا الا طبقت ا على في زيرو تعطيني زيرو يعني بلا ما نطبقها، ولا طبقت ا على في ان شنو تعطيني هنا كوم ريزولتا؟ تعطيني قلنا ا شنو كدير؟ كتهبط ليا ليطا بواحد، يعني في ان تولي في زيرو و غنضرب في غاسين ديال واحد زائد زيرو هي غاسين الواحد بلا ما نكتبها. دونك غنحاول نكتب هاد ليكسبونونسيال اي هادشي كامل نسميه نتا هي في. اوكي زائد ندوز دابا ل ا بلس. ا بلس الا طبقتها على في زيرو شنو تعطينا؟ تعطينا بعدا واحد الفي واحد هنايا، و ا بلس على في زيرو قلنا هي غاسين د واحد، وهنا غتبقى لي هاديك ليكسبونونسيال موان اي اوميغا تي سور دو زائد، ولا طبقتي ا بلس على هادي شنو تجيك؟ في ان تولي هي في دو، وتزاد لك واحد الغاسين دو حيت العلاقه كتولي هي غاسين ديال واحد زائد واحد فوا في ديال ان زائد واحد اللي هي في ديال جوج. اوكي وهنا تجيك هنا ليكسبونونسيال موان اي اوميغا تي سور دو راسين دو سطرو عليها. اوكي دونك هانت دابا لقيتي هادشي الحساب ديال هادشي على هادشي. غتبقى لك بسي دو تي هنايا غنحاول نكتبها عاوتاني بسي دو تي. قلنا هي 1 سور راسين 2. دونك هنا راه مازال خصني اذا حسبت هاد البسي دو تي عوضتها تخرج لي واحد 1 سور راسين 2. دونك غنحاول نكتبها 1 سور راسين 2 ديال بسي دو تي هادي 1 دومي اش بار سور ام اوميغا، ونكتب دابا الغاسي سي زيرو اللي هي اكسبونونسيال موان اي اوميغا تي سور 2 فوا في زيرو زائد اكسبونونسيال في اي في فوا في 1.
هنا عاوتاني برودوي سكالير خصك تكون كتعرف تحسبو. في 0 فوا في 1 غتعطيني 0 بلا ما نحسبها، في 0 فوا في 2 تعطيني 0، في 0 فوا في 0 تعطيني 1 وتبقى لي هاد الاكسبرسيون هادي اللي تجيني هي 1 سور 2 racine de 2 h bar على m اوميغا. ام اوميغا دونك شنو قلنا تبقى لي اكسبونونسيال موان اي اوميغا تي سور 2 بلس في، ياك حيت ضربت هادي بلس اي في نورمالمون هنايا بلس اي في في زيرو مع في زيرو. هنا راه متنساوش، هنا متنساوش راني غلط، هذا راه الكات برا، وهنايا تولي قلنا بلس، وهنا تولي ناقص حيت درنا كونجوغي، هذا راه متنساوش البرا هذا. دونك كتجيني هنايا بلس اي اوميغا تي زائد اي في، دونك ها هي فوا واحد زائد ندوز دابا في واحد، في واحد هي طبقتها هنايا تجيني هي ليكسبونونسيال ديال ناقص اي في ناقص اي اوميغا تي سور 2 فوا في 1 في 1 فوا في 1 غتبقى لي هي هادي. اها دونك شنو كتلاحظ هنايا غتبقى لي 1 سور 2 racine de 2 h بار اوميغا على ام اوميغا. هنا هادي سميها تيتا، هاد اوميغا تي سور 2 هي سميوها تيتا، دونك اون بوز تيتا مثلا هي اوميغا تي سور 2 زائد في. اوكي دونك كتجيك هي الكوسينوس جوج كوسينوس ديال تيتا. اوكي بانت لك هنايا هادي راه هي الناقص ديال هادشي. دونك سميتي هاد جوج مع هاد جوج غتبقى لي 1 اولا ندخل هاديك راسين 2 تجيني اش بار سور 2 ام اوميغا فوا الكوسينوس. نشوفو هادي يمكن لي نحسبها حيت نورمالمون اوميغا تي سور 2 في قلنا هي بي سور 4 يعني اي بي سور 4 ناقص 3 دومي اوميغا تي. دونك هنا اوميغا تي سور 2 ناقص 3 دومي هي اوميغا تي زائد بي سور 4. دونك هنا تجيك هي اوميغا تي زائد. دونك هنا حسبت في 3 السطور ما كاملينش هاد الحساب اللي الا مشيتي خدمتي شي يعني كيما كنشوف انا عندي الكوريجي ديال الاخر الميثود شويه طويله بزاف مي مفسره. دونك هنايا في ليكزامان خصك ضروري تحاول تربح الوقت سيرتو في هاد ليزيرسيس اللي هما ساهلين ما خصك ما تزقل فيهم حتى نقطه. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. نشوفو دابا ليكزيرسيس اللي مور هذا اولا بيك بلاتي هنا وقيلا زقلنا غلطنا فشي لعيبه غلطنا فين غلطنا. دونك نرجع غير لهنايا قلنا هنايا ناقص اي اوميغا تي سور 2 بي ناقص 3 دومي اوميغا تي. هنايا قلنا هادي سميناها هي في ناقص اي اوميغا تي سور 2 هي ناقص صحيح هادشي ناقص اي اوميغا تي سور 2. هنايا عندي زائد اي اوميغا تي دونك وهنايا عندي اي في. دونك هنا قلنا تجيني زائد اي اوميغا تي زائد اي في، وهنا عندي ناقص اي في وفي عندي ناقص اي اوميغا تي سور 2. اوكي دونك هنا دونك هادشي هو هداك. دونك بوزينا قلنا تيتا هي اوميغا تي سور 2 بلس في. هنا واحد بي سور 4 ما بد هي هنايا اوميغا تي سور 2 زائد في قلنا هي بي سور 4 ناقص 3 دومي اوميغا تي. دونك هنا تبقى لي اوميغا تي بلس بي سور 4 وما عطاتهم اوميغا تي بي سور 4 ناقص اوميغا تي. نورمالمون بلاتي هنا عندي اوميغا تي سور 2 هنا راه غلطت، هنا راه ناقص اوميغا تي، هنايا نورمالمون راه ناقص اوميغا تي. اوكي اوميغا تي على جوج ناقص 3 دومي اوميغا تي هي ناقص جوج على جوج اوميغا تي. هنا راه زقلت دونك هنا تجيك ناقص اوميغا تي وبويسك السينوس ديال زوج يعني يمكن لك تكتبها على شكل سواء اوميغا تي ناقص بي سور 4 سواء بي سور 4 ناقص اوميغا تي. دونك هادي هي الغلطه اللي درت انا. انا خصكم تمشيو غير بشويه
هنايا ما تنساوش هاد الناقص، هادي اللي تقدر تنسى كيكون الزربه، يقدر ما يديرش الكونجيغي هنايا وما يديرش الناقص هنايا، دونك راه عندو كلشي غادي يمشي له غلط. دونك نتوما ديما عرفوا ديروا في البال بان الريزلت خاصها تكون شي حاجه كويرونت، يعني شي كوسينوس شي سينوس شي طونجونت، باش تكون داكشي زين. اما الا بقات لك ليكسبونونسيال هكا ما يمكنلكش تسامبليفيها، دونك بوتيتر عندك شي مشكل في الحساب، درتي شي حاجه شي فالطه في الحساب. دونك هادي غير ملاحظه وصافي. ندوزو دابا لا فالور موين دو بي. لا فالور موين دو بي، شنو كنعرفو على لا فالور موين دو بي؟ الا طبقت لو بروميير برانسيپ ديال لا تhermodynamique مي في لي فالور موين. دونك كما كتلاحظوا هنايا بان الا خدمت على بزاف ديال لي زوبجي كوانتيك لو كومبورتمون كيكون بحال ان اوبجي كلاسيك، يعني يمكن لك تطبق هاد ليدونتيتي هادي، يعني كتشبه الاخر ديال نيوتن، بي كتساوي ام في و في هي دي اكس على دي تي. دونك اون فالور موين لي زوبجي كوانتيك، يعني الا جمعت بزاف بحال دابا لي زاتوم، الا جمعتيهم بزاف كيعطيوك واحد البوا ماتيريال اللي هي يمكن لك تخدمها مثلا في الميكانيك، ولا يعطيك واحد السوليد اللي يمكن لك تخدمو في لا ميكانيك دي سوليد، يعني كيعطيك شي حاجه اللي هي كلاسيك، يعني يمكن لك تطبق لي لوا ديال الكلاسيك. وهادشي نورمال خصو يكون نورمال، علاش؟ حيت بزاف ديال لي زوبجي كوانتيك كيولي ان اوبجي كلاسيك. دونك هنايا طبقت هاد العلاقه هادي جو بونس عندها شي سميه واحده اخرى، ما حنا اللي كنعرفو بي تيكال ام في. دونك يمكن لك تطبق عندك الاكس وعندك التعبير ديال الاخر، دونك غادي نلقاو نحط الريزولتا نيشان هي ام اش بار سور دوزيام اوميغا، درت الديريفي ديال الكوسينوس يزيد السينوس بي سور 4 ناقص اوميغا تي. اوكي، دونك هذه هي التعبير ديال هذه. دونك انا يمكن لك تختار واحد اوميغا مع واحد اوميغا وتدخلها في الجذر، واحد الام مع واحد الام وتدخلها في الجذر، دونك تجيك راسين ديال اش بار ام اوميغا على جوج فوا سينوس بي سور 4 ناقص اوميغا تي. نفتح واحد القوس بالنسبه ليكزارسيس 1. نسيت ما قلتها حيت شفت واحد الكومونتير بحال اللي ما فهمش، شي واحد ما فهمش كي درنا هذيك لا بروبابيليتي ديال لينيرجي انفيريور ا اش بار اوميغا دو اش بار اوميغا اولا سوبيريور، كان هذا هو لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس. دونك علاش درنا ديك العلاقه اللي درت؟ نورمالمون شنو هي لا سوم دي بروبابيليتي تيغال ا 1؟ اوكي، لا سوم دي بروبابيليتي تيغال ا 1 افيك ان كتفاري من الزيرو بيان سور حتى لانفيني. دونك هي بي زيرو، يعني شنو معنات بي زيرو؟ هي لا probabilité pour n est égale à 0، يعني l'énergie est égale à E0 زائد P ديال E1 زائد P ديال E2 زائد P ديال O3 ما نديروش الوقت زائد حتى لانفيني خصو يكون كيساوي واحد. حنا ديمونطرينا بان فوقاش كتكون لينيرجي سوبيريور اش بار اوميغا الا كانت ان تيغال 2، يعني بهاد اللقطه هادي الفوق كتكون. دونك الا بغيت نحاول نجمع هاد لي كومبوزون كاملين في واحد لاصوم، شنو غادي ندير لاصوم من n est égal à 2 l'infini ديال en وهنايا لا سوم من n هنا كيساوي عنده غير دو فالور، يعني سوا 0 سوا 1، يعني n inférieur à 2 ديال en خصو يكون كيساوي واحد. هادي قلنا الا كانت n est égal à 2 الانرجي شنو كتكون كبر من اش بار اوميغا. وهذه دونك هذه الا بغيت نعاود نسميها بلي probabilité هي لا probabilité telle que en inférieur à h bar oméga، وهذه هي لا probabilité telle que en supérieur à h bar 2 h bar oméga. هنايا هذه 2 h bar oméga est égal à واحد. دونك غادي نلقاو هذاك الشيء اللي درنا في الاول. اوكي، دونك هذا غير القوس اللي مازال ما فهم هذيك العلاقه اللي درنا عليها في الاول. بيسي غادي يطفى، نحاولوا نريكورديو هذا الشيء 10%، ندير غير شارجي. اوكي،
اوكي. دونك هذه هي لا فالور موين. جو بونس واقيلا غادي نوقفو هنا الفيديو، حيت لابارتي الثانيه فيها لا علاقه بهاد لابارتي، او لابارتي شويه سيباري. دونك نحاول نخليها فيديو ونبداها في الفيديو الجاي. تشاو تشاو.